مثلث التعريض. من الاخر كده من غير ما نعرضها على بعض هنتكلم عن الشطر في 20 ثانيه نخلصه. يلا بينا يلا بينا. نسا لابساني سنان وتمرجي خد بنصيحتي تدور واجري. نسا لابساني سنان وتمرجي خد بنصيحتي تدور واجري. ايه هو الشطر؟ الشطر ده من الاخر هو باب بيتفتح، تعدي منه اضاءه يقفل. هتعدي اضاءه كتير الصوره هتبقى منوره، هتعدي اضاءه اقل الصوره هتبقى غامقه. يعني انت لو خليت الشطر بتاعك على واحد صحيح هتفضل فاتح الشطر بتاعك لمده ثانيه بعد كده يقفل، تلاقي الصوره منوره معاك قوي. طب لو خليت الشطر بتاعك على ربع هيفتح ربع ثانيه ويقفل، 1/200 هيفتح على 1/200 من الثانيه ويقفل. فكل ما انت بتقلل الرقم الشطر بيقفل اسرع، كل ما انت بتعلي الرقم الشطر بيفضل مفتوح مده اطول ويقفل. طيب حاجه مهمه قوي لازم تخلي بالك منها، لو انت بتصور مثلا بالليل وعايز تدخل اضاءه كتير فخليت الشطر على 1 ولا على 2 ولا على 30 حتى، لازم تبقى حاطط الكاميرا بتاعتك على ترايبود علشان ما ينفعش تهز اي هزه طول ما الاضاءه عماله تخش. لازم تبقى الكاميرا ثابته والعنصر اللي بتصوره ثابت، فما ينفعش تستخدم الطريقه دي في ان انت تصور بني ادمين. لكن لو بتصور الصبح واضاءه الشمس عاليه تقدر ان انت تخلي الشطر 1/200 1/300 400 600 800 اطلع في الرقم زي ما تطلع، لان انت بتقلل كميه الاضاءه اللي داخله لك من الشمس. بالبلدي كده ايه اختصرنا الدنيا.